مليون. زرنا. الوكريف والزرنة وال costume والخزانة. لا جيت عندي يا خوي ولا. امي قالت لي والله ما تسقطها من عند خالك حتى ولي يعطيهم. لا لا، روح يا سيدي، ما تجينيش قولها راهو مريض خالي لقيتو لاباس. هذا نسرين، صحيتي يا نسرين، صحيتي يا الفحله، صبحتي عليا، صحيتي الشاطره، صحيتي. ما عنديش قول لامك ولا قولها راني. وراسك خال انا ماني حرك من حتى تطيح هذيك. اي والله، وتقعد هنا نقول لك حاجة 100 سنة ما راك داير. ودوك ان شاء الله يهبط لي السكر هنا وطيح لك. يا ان شاء الله مش غير يهبط لك السكر، ان شاء الله يهرب لك السكر، ان شاء الله يجوا ما يلقاوش عندك السكر طول يلقاوك انت رايح، والله ويخرجوا عينيك وحق ربي وتتخبط لهنا وتموت. والله ما تعطيني ما نتزوج. يا والله لا تزوجت خلاص والله وتموت. والله ما كداي حاجة فرتاته، اقعد على روحك انت مقرون جاي لعندي مهبول تحوس عليا انا والله. روح اخطيني، انا ما عندي لا السكر لا ولا طلع لي السكر تاعي، ولا هز البيضة تاعك وال coffret تاعك وحكم الطريق. يا اخي جايب لي 5 حبات هذه 96 مليون تشريهم لي coffret وبيض. علاه اخويا؟ بصح خالي قلت لك سلف، انا قلت لك اعطيهم لي. خالك ما يسلفش. اعطيني. ولا سما ما نسلفش نعطيك. إيه انت قلت لي ما تسلفش. مانيش خالك يا سيدي. خالي. non مانيش خالك. خالي. يا خويا انا انت على بالي هذه الحوايج هذو تاع اللي جيت تسلف وسلف منها، انا راني قلت لك انا دوك نسرين بنت خالتي. بنت خالتك. ايوا يا اخي هي بنت خالتك. بنت خالتي. وانا راجل خالتك خالك. صحيح. هكذا سمعني، هي عندها صوار مخبيتهم، عندها فايته 96 مليون تاعك. الله يبارك. وتسلفهم لك وكل شيء، وعندها شوية هيبات تعاونك وتفرح بيك. حمد.